للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله يا ربي يا غويتا جعلني خير ما يا موتي موتوتا توكي جاهو غويتا يا برحمتا توكي جاهو غويتا يا برحمتا. الصلاة والسلام على نبينا وعلي وصحبه ثم التابعين يا ربي نغري أنت مسامحنا يا ربي نغري أنت مسامحنا. الحمد لله يا ربي سنجنا كيانو هني دنجر فيديانا توارتو نغري خالق مولانا توارتو نغري خالق مولانا. ما يوم يعتنو يا واسقنا برها برسلو تكا قدامنا برنو داني جيرو بيا خايونتنا برنو داني جيرو بيا خايونتنا. أمباني الإسلام خارقة تبكيتا ولا لا وامني لغماني ديتا جالتو جبتو ربي كوتوكيتا جالتو جبتو ربي كوتوكيتا وينو
الدين خير